القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العليم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المالك المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن